بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد العزيز حسن في دورة الفوتوشوب CS6 تحت رعاية أكاديمية موقع وقف أونلاين. النهارده هنتكلم على أوبشن كبير جدا في الفوتوشوب، وهو البراش. البراش من الأوبشن الجميل جدا اللي بنتعامل منه بشكل كبير جدا في الفوتوشوب. تعالوا ندوس فايل نيو كده نشوف ايه البراش دي. 1000 مثلا على 1000. تمام. البراش دي هي عبارة عن شكل معين من الاشكال دي زي ما انتم شايفين، بنستخدمه في الديزاين بتاعنا. فرض مثلا ان انا نزلت برش على الشكل ده، هو زي ما انتم شايفين كده برش شكل معين بستخدمه على هيئه فرشه بالطريقه دي، وابدا اكرره واحطه في الديزاين بتاعي بالشكل اللي انتم شايفينه ده. تمام. طبعا في برشات بتيجي ديفولت مع الفوتوشوب اللي هي البرشات دي، تمام. وفي برشات انا بنزلها من الانترنت، وهنشوف دلوقتي ازاي ننزل برش ونضيفها على الفوتوشوب. طيب، اول حاجه فوق السايز بتاع البراش اللي هو حجم البراش. شايفين حجمه عامل ازاي؟ كبر، اكبر شويه. شايفين هي حتى اكبر من الفوتوشوب كده، تمام. طيب، الاختصار بتاع حجم البراش اللي هو الجيم والدال. الجيم بيصغر لي البراش بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، والدال بيكبره لي. الجيم والدال زي ما انتوا شايفين كده، اهو اكبر او اصغر البراش بتاعتي. طيب، كليك يمين على اي جزء في الفوتوشوب هتلاقيه بيعمل لك البراش دي، بيطلع لك البراشات بالشكل ده. او ان انا اروح على هنا واختار شكل البراش بتاعي بالطريقه دي. لو دوسنا هنا هنلاقي هنا دي البراشات اللي موجوده بشكل اوتوماتيك في الفوتوشوب بالطريقه دي. دول البراشات اللي هي موجوده في الفوتوشوب. ممكن نظهر اي واحده معانا. مثلا نظهر السكوير براش اللي هي المرشات المربعه. ايه بقى الرساله دي؟ الرساله دي بيقول لك البراشات اللي موجوده دي موجوده اصلا، يعني موجوده في الفوتوشوب. طب تعالوا كده نشوف هنا، نقلب تحت كده. فعلا في براشات سكوير تحت اهي، تمام. فهو هنا بيقول لك مثلا انت عايز تعمل ريبليس، يعني تشيل اللي موجودين وتظهرهم تاني، او ان انا كانسل، او ان انا اعمل لهم ادبند. يعني ايه ادبند؟ يعني هو مثلا هنا انا عندي 16 24 براش اهو مربعات. تعالوا نقول ادبند. شايفين بقى عندي 24 تاني برشات، يعني هو بيسيب دول موجودين زي ما هم ويضيف عليهم البرشات التاني بالشكل ده، تمام. بيزود عليهم يعني، وهكذا بالنسبه لبقيه الاوبشنز. تعالوا ندوس كده اقول له ادبند، اهو برشات جديده اهي، اهو ادبند برشات جديده تظهر تحت بالشكل ده. طيب، اوكي. في حاجه اسمها عندي البريسيت مانجر. ايه البريسيت مانجر ده؟ البريسيت مانجر ده بيخليني اتحكم في البرشات. يعني بيقول لي دي البرشات اللي عندك، تمام. لو عايز تعمل لود او تضيف برشات جديد ممكن تعمل لود. تعالوا كده نشوف موقع من المواقع اللي احنا بننزل منها براشز. تعالوا نفتح الانترنت شوف ازاي ننزل براشز. وله موقع اسمه براش ايزي. براش ايزي اهو. اقول له انتر، اخش عليه. طبعا الموقع فري مش بفلوس، يعني بتنزل انت عايزه من غير فلوس. فرض مثلا ان انا عندي برش عجبتني، اي برش ايا كانت. تعال ننزل مثلا البرشات وليكن الاضاءات دي مثلا. داونلود فايل ندوس عليها. طبعا هي 11 ميجا هتاخد شويه وقت. طبعا دلوقتي البراش نزلت، هقول له اوبن فولدر. طيب، هي البراش بتبقى مضغوطه، دوس كليك يمين وقول له اكستراكت تو اسم البراش.
نروح على اسم البرش. ده شكل البرش بتاعتي اللي انا نزلتها. طيب انا عايز اضيفها دلوقتي للفوتوشوب، هسحبها بالشكل ده واروح على الفوتوشوب واضيف، او من خلال البريزنت مانجر اقول له لود واختار المكان اللي انا نزلت فيه البرش اللي هو موجود فيه داونلودز كومبريسد. نروح على الداونلودز، داونلود كومبريسد اسم البرش، هلاقي البرش بتاعتي هيدوس عليها واقول له لود. تمام، هاجي هنا تحت هلاقي البرش بتاعتي هي اتضافت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طيب عندي في حاجه اسمها سيف سيت. يعني ايه سيف سيت؟ لو انا مثلا عايز اسيف البرشات اللي عندي كلها في فولدر واحد او ملف واحد، بحيث ان انا لما اجي اسطب الفوتوشوب او عايز اضيف برشات تاني اقوم دايس لود وادوس على الملف ده ويعمل لي لود للبراشز اللي كانت عندي. طيب من خلال سيف سيت نروح على ديسكتوب مثلا نسميها زيزو او وقف اونلاين، وقف فرش وقف اونلاين مثلا، هتسيب بامتداد ABR واقول له سيف. تمام، تعالى نمسح بقى كل البراشز دي. هدوس على اول واحده وادوس على اخر وادوس شيفت وادوس على اخر برش، ندوس على البرش دي مثلا وندوس شيفت وندوس على البرش الاخيره اللي انا عايز امسحها واقول له ديليت، اتمسحوا صح. تعالوا نعمل لود بقى للملف اللي احنا عملناه على الديسكتوب، وقف اونلاين برش، اقول له لود. شايفين هو هنا سيف لي برش واحده للاسف، ما سيفليش كل البرشات، بس انا لو عايز اسيف البرشات كلها هدوس على اول واحده، هدوس على شيفت وادوس على اخر واحده واقول له سيف سيت. تعالوا نسيفها تاني، نقول له وقف اونلاين برش مثلا، نقول له اوكي. تعالوا نعمل لود وقف اونلاين. تمام، هو دلوقتي البرشات اللي سيفتها من اول هنا كررها لي مره تانية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. فانا من خلال البريسنت مانجر اقدر اضيف واحذف واعمل لود واعمل سيف للبراشز بتاعتي اللي انا عندي على الجهاز. طيب دلوقتي عندي اوبشنز خاصه بالبرش. اول حاجه المود اللي هي البيلند مود الخاصه بالبرش. طبعا البيلند مود الخاص بالبرش نفس اللي احنا شرحناه قبل كده في البيلند مود الخاص باللاير. تمام. طيب عندي الاوباستي اللي هي درجه شفافيه البرش، مثلا نخليها 50، الاوباستي بتاعها قليل خليها 20 مثلا، يبقى الاوباستي اقل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طيب الفلو عامل زي الاوباستي بالظبط، نخليه 20 مثلا او 50 او خلي ده 100 مثلا البرش او الاوباستي 100 زي ما انتوا شايفين كده، نفس الشكل بالظبط ونفس الكيفيه بتاعه الاوباستي اللي هو الفولو. طيب ده بالنسبه للجزئيه بتاعه البرش. ان شاء الله هنكمل الاوبشن في الدرس الجاي. لو في اي استفسار طبعا توجه لمنتدى وقف اونلاين ونحط الاتصال بتاعنا، وطبعا ما ننساش نعمل شير ولايك لوقف اونلاين على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.